جنوب من موسى تحية. إلك يا جنوب من موسى تحية، ومن صنين والأرض الصبية. بلشني ولو استاذ حسن. طيب شو صار؟ بدنا نبلش بالنقرة من اول الحفلة. منيح منيح. ما حدا يقف في الوجه يا شباب. اوف إلك يا جنوب من موسى تحية، ومن صنين والأرض الصبية. شو منو فيك يا حصن المعمر بوجه اللي دمر إلنا الأذية. غيرك دشروا بالخمر يسكر ونتسكر ع صوت المدفعية. رجالك كلهم بالصف عسكر كأنك صرت سكنة عسكرية. مياهك بالبحر مش حق تهدر، وأرضك تعطش الدمعة مائية. إذا من حق في لك حق أكتر بالعمران من كل البقية. ولا تفزع إذا ضعنك تأخر بعد بتصير رمز الأولية. فيك رجال بتخليك تعمر، وفيك زنود قد المسؤولية. آخ آخ سعيد العقل يا إنسان أشعر من الخط القوافي الفلسفي. أو يا دكتور مكي إن أخبر بلحن الشعر وبشرع الوصي. يا لجنتنا الكريمة بهيك محضر، يا لجنتنا الكريمة بهيك محضر يا حجة علم جيتونا هدية. أنا مش طالب على هيك منبر جوايز مادية ومعنوية، ولا جاي حطم السيد وأكبر ولا بدي دعاية تشد فيه. بدي للعيون الحق يظهر لحتى تآمنوا بالأفضلية. اقصدوا بعلبك المنها الفن مصدر، اسألوها عن فرقها الأجنبية. أعلى رقم فيها كان يحضر ما يطلع عن 1500، وألوف ألوف عم تزحف وتسهر على لغة زجلنا العامية. يا لجنة اتأملي في هيك منظر وروحي عيري لغة زجلنا بميزان اللغات العالمية. هو يا سيد مصطفى هلأ عوافي، يا سيد مصطفى هلا عوافي، اجا دورك استيقظ حاج غافي. وصل الاخبار عنك يا محمد، بحقي ما حملت لسان دافي. يا عيب الشوم ما فكرت ابعد تظهر هالعداوة وهالنشافي. ما شايف حضرتك في هيك مقعد كأنك زلح في حد الزرافي. أوه. طيب طيب شوي، نحن عم نمازح بعض طبعا. سمعي اذا بتريد نحن عم نمازح بعض بدنا اكثر. أوه. إذا كان لك بحرب زغيب مقصد، إذا ما كان عندك عزم كافي، بدك تذبح السبع التنمرد وعلى لحمه تعمل ببيتك مضافي، وبدك تدخل على 1000 معهد وتحمل جرأة رجال الصحافي، وتتعمق وتدرس 1000 منجد وبراسك تحشر مكاتب ثقافي. عميل الجاحظ وعنتر الاسود وميل المنفلوطي والرصافي، وعميلي روكز ونخلي واسعد العطون من السما صك الخلافي. اعلميني الجاحظ وعنتر الاسود وعميلي المنفلوطي والرصافي، وعميلي روكز ونخلي واسعد العطون من السما صك الخلافي. وتجي تطلب من الحجاب موعد، انا هيكل انا معبد قوافي، وما فيك تفوت ع حرمة المعبد اذا ما كنت حاني الراس حافي. انا الكن بليل الشعر مرصد، قطعت جبال وسهول وفيافي، انطروا الاجيال بلكي بعد يولد حدا يقطع وراي هالمسافة. انا موسى، انا المارد الامرد، الحياة والموت كلمة عن شفافي، الشعب بيشهد والله بيشهد، عبس يكبر بعين الناس شاعر الا ما يعربش عكتافي. عطونا كباية خيي مش قنينة. الله هم بالبرية انت معايشة. البرية حرية. اخ يا خيي ما بد في مي بس بدنا كباية. يلا هلا بتجي هلا. اخ لشو في غيبتي شنيت غارة علي وقلت من خوف وطوارة. بيظهر بعد ما قالك مشيبك البيت ازاز ما بيرشق حجارة. لشو في غيبتي شنيت غارة علي وقلت من خوف وطوارة. بيظهر بعد ما قالك مشيبك البيت ازاز ما بيرشق حجارة. انا مش مثلك ولا بستغيبك، انا بوجهك بلاقيك بجسارة. وإن صار التلطي عم يعيبك ورا خبز الوجوه المستعارة. اخ عدوك كان رح يرجع حبيبك، عدوك كان رح يرجع حبيبك ويسقيك الشهد بدل المرارة. لكن حضرتك جلخت نيبك وعلغم الموت عم بتزت نارك. ناسي لم خدت مني نصيبك وجبلت في دمعتك رمل المنارة. عيدة عيدة مليحة يا موسى، عيدة. ناسي لم خدت مني نصيبك وجبلت بدمعتك رمل المنارة. العوارض ذاتها رجعت تصيبك ورجعت هالسخون بلا حرارة. على قلب عيادتي ما قدرت جيبك، عطوني اهل منطقتك اشارة. جاي على قلب بيتك طبيبك، الك منه عملية جديدة وإلك آخر دواء وآخر زيارة. أوه. يا سبع صغير بالنسبة لغابه، شباب المنطقة الأهداف صابوا. اوعطونا موعد الحفل المسبق وشعري وشعرك بهالليل جابوا. انا شعري بنشيد والشوك حبق وخلى العطر يدلق من عبابه، وقلت شعرك وشعرك يبس الورد المطبق بعد ما يبس المرجوع شابه. ومهما المثلك يبرطل يطبق جماعة يزقفوا لحضرة جنابه. الهزيل العاجز الخالع مطبق مع العملاق ما بيزبط حسابه. ومهما المثلك يحاول يطبق جماعة يزقفوا لحضرة جنابه. الخالق عاجز مطعوج مطبق مع العملاق ما بيزبط حسابه. حساب قلاعنا لما تطبق انا وبعلبك برزنا بكتابه. ما فيها ناطر بعلبك يطبق الكسيح العم بيزحف عاركابه. عليك عين. اوعى القلعة اللي فيها الشعر عبق حرسها المارد اللي الموت هابه. وصرت عبوابها جناحك تشبق لحتى طل مارد عالمخبى ومسح فيك الارض قدام بابه. اخ اخ. الجريدة فتحتها الغاية زهيدي، شفت اعلان نقص من رصيدي. يا جرسة مركزي من وين فرخ اسمك حد اسمي بالجريدة. الجريدة فتحتها الغاية زهيدي، شفت اعلان نقص من رصيدي. يا جرسة مركزي من وين فرخ اسمك حد اسمي بالجريدة. صرت اتذكر الحيل المرخرخ فقت لما بجولاتي العنيدة. في حفلي اتركت همبلل مرنخ بدمعة عينك وطوفة قصيدي. وفيك استعملوا التهويس منفخ، كبرت وطلبتني العركة جديدة. على فقعك ما جبت صيخ المجلخ، جبت دبوس من شقفة حديدي. على غيري بالمدينة صرت تشمخ، على غيري بالمدينة صرت تشمخ ولو تعلق معي ساعة وحيدي. كنت رديتك على البيت أبوخ من الخامل على غمر الحصيدي. اوف اوف. على غيري بالمدينة صرت تشمخ، ولو تعلق معي ساعة وحيدي كنت رديتك على البيت أبوخ من الخامل على غمر الحصيدي. وهربت تفتحت مصلخ ملطخ بدم عاج كانوا من عبيدي، ورحت عبيوتكن اسحب واصلخ بغضبة حاكم الترك الحميدي. او كل شاعر فزع عظمه متختخ اتخبى في دهاليز الحسيدي. بدي اسحبه على هيك مصلخ ده بيطلع من الدهليز مثلك يما دينته بتطلع بايدي. اخ اخ بدنا كباية مي يا عمي، خافوا الله والنبي. لك كباية مي علم. فيك استعملوا التهويس منفخ، كبرت وطلبتني العركة جديدي. على فقعك ما جبت صيخ المجلخ، جبت دبوس من شقفة حديدي. اوعى غيري بالمدينة صرت تشمخ، ولو تعلق معي ساعة وحيدي كنت رديتك على البيت أبوخ من الخامل على غمر الحصيدي. وهربت تفتحت مصلخ ملطخ بدم عاج كانوا من عبيدي. ورحت عبيوتكن سحب واصلخ بغضبة حاكم الترك الحميدي. وكل شاعر فزع عظمه ومتختخ تخبى في دهاليز الحسيدي. بدي اسحبه على هيك مصلخ يا بيطلع من الدهليز مثلك يما دينته بتطلع بايدي. خلوا اثنين كهربجية، اثنين كهربجية على الميكروفون. كل شيء للميكروفون. ها اذا انقطع هيك. اوعى يا اوف. اوف. رجعنا ورا شوي، رجعنا شوي، حرام حبيبي ما تقعد انت تصور، معلش انت اذنك معك يا خيي، خذ عوضك ما بدك. فنان هيئة أربعة للميكروفون. خليك تلفزيون، خليك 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 تصور تلفزيون، معلش في 1000 واحد كلهم 1000 واحد. اوخ اخ اخ خليك. انا يا جنوب، انا يا جنوب جيت ورافقوني الامل والشوق ومواهب ظنوني، ما بدي تحسبوني جيت زاير لانه بهالحساب بتجرحوني. ويا نادي عرب صليم صاير الي وتمدني بيد المعوني، الك بالنصر من موسى بشاير مثل ما بانطلاقك بشروني. وانا ما جيت، انا ما جيت خلي الريش طاير من جلابي تحبوا ينعودوني، ولا قبلت التحدي بدم فاير مع شعار ما بيكبروني، لكن بالوزارة وبالدواير بفهمي بيك ضلوا يجمعوني. أنا. جلابيط حبوا ينعودوني. عينها ربك. ايه ولا قبلت التحدي بدم فاير مع شعار ما بيكبروني، لكن بالوزارة وبالدواير بفهمي بيك ضلوا يجمعوني، وكرامي للوزير حبيت ساير الإلو عيوني إذا بيطلب عيوني. أو يا سيد مصطفى أعطي أشاير لربعك بالجنوب تيحاربوني. اتأكد أهلك وكل العشاير يلي بعدهم ما بيعرفوني. هلأ بعد تقرير المصاير وبعد ما يسمعوك ويسمعوني، إذا انطلبوا على فحص الضماير إلك مني رضاك بكل حفلة إذا ما شطبوك وأيدوني. يا اخواننا سووا لنا الميكروفون رديد شوي، مش مضبوطه. يلا كهرب جهه وكهرب جهه، بدناش نضل نعمل فوضى. مشوا مشوا سيد، مشوا مشوا يلا. بحيد الله اقول لك البيت فاضي. كيسكو وين محمود كيف؟ محمود كيف؟ هاي الصحة لازم تدفع عليها دعاية كثير. مش ماشي الميكروفون، مش ماشي الميكروفون. هيدا بيطلع صوتنا عالي.